ايا كان وضعك الحالي وايا كان هدفك اللي جاي تسعى اليه، فرضا انت هسه بنقطة الف تريد تروح لنقطة باء، انت بالنقطة الف حاليا خلينا نقول مستوى حياتك بشكل عام 5 وتريد توصل المستوى 7 فتريد تصعد. انت بهاي النقطة الف اذا ما كنت مرتاح سعيد مطمئن عندك هدوء سلام داخلي وراضي وقانع برزقك الحالي، كل ظنك انه انت من راح تروح النقطة باء انه انت هناك راح تصير سعيد، هناك راح تكون مطمئن. صدقني من توصل هناك هذا الشيء وراح تحصله راح يكون عليك نقمة وما راح ترتاح ولا راح تكون سعيد. يعني انت بنقطة الف قاعد بآجار وعندك بالنقطة باء بيت ملك راح تشتريه. اذا انت هسه بالف تعبان وضايج ومهموم وعبالك يا رحت لبيتك هذا بالنقطة باء راح ترتاح وتكون سعيد. تحلم ما راح يتغير وضعك. لازم من هسه تبدي وتقرر تقول انا احمد الله وشكره انا سعيد بوضعي الحالي. هاي نقطة. النقطة الثانية، انت اذا تريد تحسن من وضعك، انت هسه حاليا دخلك خلينا نقول 100,000 تريد توصل 500 توصل مليون، فانت بهذا وضعك الحالي اذا ما كنت شاكر لله سبحانه وتعالى، اذا ما كنت ممتن لله سبحانه وتعالى، خلينا نقول يعني انت ناقم وتشكي من بيتك، تشكي مثلا من سيارتك، من موبايلك، من ملابسك، من اكلك، من كل شيء ما عاجبك بحياتك. اذا كنت بهذا وضعك تحلم توصل لهدفك او اي نقطة انت تسعى الها. قد ما نعم الله سبحانه وتعالى علينا خلينا نقول مستمرة وتعودنا عليها، قمنا بعد نسينا قيمتها. لازم واحد دائما او يوميا يذكر نفسه بنعم الله سبحانه وتعالى. خطوة حلوة انه واحد شو يسوي من يقعد الصبح دائما يكتب له، يجيب له ورقة وقلم ويكتب قائمة بنعم الله سبحانه وتعالى الحالية. فالله سبحانه وتعالى من يشوفك جاي تذكر النعم، جاي الشكر عليها، راح ينطيك اكثر. والعكس صحيح، كنت ناقم ساخط على الله سبحانه وتعالى وعلى وضعك الحالي وبس تشكي وبس تبكي، فما راح توصل لهدفك ولا راح تحسن حياتك. راح تقول لي اكو تناقض بحكيك، يعني شلون تريدني ارضى بوضعي الحالي واحمد الله وشكره وبنفس الوقت انا لازم اسعى واغير من وضعي؟ ماكو اي تناقض. يعني انت مثلا انت عندك دخلك 100,000، انت بداخلك تقول رب الحمد لله والشكر، بس خارجيا انت جاي تسعى، جاي تتحرك، جاي تسوي اللي عليك، يعني جاي تقوم بالاسباب الطبيعيه. انه انت جاي تدور لك مثلا على بزنس، على شغل، مثلا عندك انت ببالك عمل معين تريد تسويه، فتروح تشوف لك محل، تشوف لك معدات، تشوف لك عمال وهكذا. يعني انت اللي عليك تسوي، بس بداخلك مطمن الحمد لله، تقول انا ربي انا احمدك وشكرك على الرزق اللي عندي، اذا اعطيتني زيدت خير على خير، ما اعطيتني الحمد لله وشكرا. هذا هو الفرق، انه داخليا انت مرتاح وخارجيا جاي تسعى نحو التغيير.